خبر حزين على أهالي فيصل وعين شمس والمريوطية من وأنت نازل من عند نزلة البحر الأعظم كده بسبب خروج منتخب السودان من بطولة أفريقيا. ازيكم يا جماعة، رجعنا لكم بحلقة جديدة من حلقات الكورة. حقيقة حلقاتنا بقت عاملة زي ليالي الشتاء الحزينة، بقت ليالي مودرن الحزينة. خروج منتخبين عربيين من دور ال 16 هما منتخب السودان زي ما قلنا ومنتخب تونس. نسور قرطاج اتقرطست في الماتش والحقيقة منتخب مالي اثبت ان هو الحصان الاسود في البطوله دي. وبصراحه منتخب طيب كده، منتخب غلبان يعني تحبه، تحس ان انت عايز تشجعه. والحمد لله توقعاتنا طلعت كلها صح. هو بس ماتش تونس اللي زي ما قلنا المغرب زي ما قلنا الحمد لله كسبت تنزانيا. جنوب افريقيا زي ما توقعنا برضو الكاميرون صعدت على حساب جنوب افريقيا. الصراحه كان ماتش قوي جدا. المهم نروح لاصعب واهم ماتش بالنسبه لنا طبعا في المجموعه، ماتش مصر وبنين. ماتش مصر يا جماعه طبعا الحمد لله، الف شكر، الف حمد وشكر ليك يا رب على المكسب 3-1. 3-1 مكسب حلو يعني، بس الماتش نفسه كان يقرف. انت دلوقتي يا كابتن حسام عندك في نص الملعب ابراهيم عادل وتريزيجيه كانوا وحشين جدا، رحت مطلعهم ومنزل زيزو وامام عاشور، يعني قصب بقصب ما غيرتش اللبشه. ما تنزل مهاجم يا كابتن حسام، ما انت كنت مهاجم يا كابتن حسام. منتخب طول عمره بيكسب بالمهاجم يا كابتن حسام. ما تنزل مصطفى محمد. فين يا جماعه مصطفى محمد؟ على مسؤوليتي الشخصيه يا جماعه، زيزو بياخد مهدئات اللي هي عكس المنشطات، عشان ده مش منظر لاعب بلياقه لاعب كوره. يعني ده مش زيزو اللي احنا، ده لا زيزو الزمالك ولا زيزو الاهلي ولا بقى محصل زيزو نتانا حتى. يعني امام عاشور انا الصراحه مش عارف ايه اللي حصل له. يعني امام المفروض ان هو جاله فيروس ايه، غالبا خد فاكسين غلط، يعني خد علاج بي او علاج فيروس سي. هو ده ما اتعالجش. امام عاشور وحش جدا، ولا لياقه ولا فورمه ولا الشوط ولا اي حاجه. كل الشوط يعني الفيروس جاله في رجله، كل حاجه بيشوطها لفوق. صلاح في الحقيقه يعني لولا الجون اللي هو جابه في الاخر فده مش صلاح يعني ده اكيد شبيه صلاح. اهم لقطه بالنسبه لي في الماتش هي لقطه مرموش في الدقيقه 7. مرموش دخل اداها واحده ربع محترف، نصر كابتن حسام علينا. يعني مرموش اللي عمله ده ملوش معنى غير ان هو مشارك في مواقع المراهنات، اللي هو انا هيجي لي انفراد في الدقيقه 7 هخش بالطريقه دي هجري هضيعها، ملهاش حل تاني. تريزيجيه يا جماعه ليه تصريح قبل الماتش بيقول ماتش مصر وبنين ده نهائي مبكر. طب الف مبروك، احنا كده كسبنا البطوله ولا ايه؟ ما في صوره كده نزلوها الحساب الرسمي او الله اعلم يعني الحساب الرسمي ولا لا بتاع بنين، حاطين محمد صلاح في الارض، الصوره على الشاشه. يعني هو انتوا من كتر ما انتوا ما عندكوش تاريخ فانتوا الراجل بتاعكم لبسينه فرعون انتوا من كتر ما فيش تاريخ عندكم الراجل بتاعكم لبسينه اصلا اللبس بتاعنا اللي هو ده تاريخنا. يلا شغل الصهاينه ده بلاشه، يلا ها شغل الصهاينه ده بلاشه. المهم توقعات دور الثمانيه. حقيقه اول ماتش هو ماتش مالي والسنغال. طبعا مالي خلاص اثبتت ان هي الحصان الاسود للبطوله دي. زي ما قلت مالي يا جماعه منتخب قوي جدا، منتخب شرس جدا. التوقع الصراحه ما بين مالي والسنغال، اتوقع السنغال ما فيهاش كلام. يعني السنغال طبعا صاعده ان شاء الله. يعني الماتش الثاني الكاميرون والمغرب، اتوقع منتخب المغرب ان شاء الله باذن الله. نيجيريا والجزائر، انا شخصيا اتوقع نيجيريا ولو ان منتخب الجزائر منتخب قوي. الماتش الاهم طبعا كالعاده في البطوله مصر وكوت ديفوار. اتوقع مصر يا جماعه، مصر تمني وتوقع ان شاء الله مصر هتصعد من الدور ده ان شاء الله باذن الله، انا متاكد. وعشان نعمل الحلقه الجايه ان شاء الله. لو عجبتكم الحلقه ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. شكرا.